اخواتي الامامير، حضر نفسك عشان هتسمع فيلم جامد جدي. يلا اربط الاحزمه عشان هنطير للفيلم. فيلمنا بيبدا في مستودع سري، وبيجي داميان عند رئيس العصابه علشان ياخد حصته من المخدرات علشان يبيعها. فالبص بقول له انا شاكك ان في واحد بيخوني، فداميان بقول له قول لي عليه وانا اصفيهولك. فالبص بقول له المصيبه انه احسن واحد في الرجاله وشيك في نفسه زيك كده. فداميان بقول له انا حاسس انك بتلقح عليا. طب والله ازعل. فالبص بقول له مش انت اسمك جوجيتسو؟ مش الشرطة كده بتناديك؟ بقول له انت عارف انا افتكرت في مثل بيقول اذكروا محاسن موتاكم او اسكتوا عنهم. فواحد من الرجاله بيحط السلاح في راسه فبياخده بصنعة لطافة وبقول له محاسن دي تبقى خالتك، وبناول واحدة في كتفه وبقوم بالرجالة. فواحد بيخنق وبقول له موت يا خنزير. فبقول له يا اسطى ده احنا لسه بادئين الفيلم دلوقتي. وهو بيرجع لورا فواحد بيخبطه بالعربية فبقول له ايه يا اعمى مش تحاسب؟ فبيقطم له رقبته وبروح للزعيم وبقول له انا عرفت فين بيتك انت ومراتك، كانت ست كمل الله يرحمها. فبيجري على البيت وبيلاقي مصارعة تيران حاصلة فيه وبيلاقيها مقتولة. وبعد سنة بنلاقي شيمون وده بيكون صاحب داميان بيكون مدرس، وبيلاحظ ان طالب غايب للمرة الثانية. فبيسأل صحابه يسكتوا ابدا وبيفضحوه ويقولوا له الاستاذ انه بيتعاطى مخدرات. وبتجي مكالمة كامل ده بيكون ابن شيمون، واللي بتتصل بتكون ام الواد اللي غايب بتقول له ان هم لقوه ولكن ميت. ودي مش المرة الأولى إن طالب من المدرسة دي بيموت بسبب الإدمان. فشيمون برن على صاحبه داميان وبيطلب مساعدته لكنه ما بيردش عليه، فبيبعت له رسالة صوتية. وبيكون داميان على طول بيشرب بعد ما فقد مراته واتطرد من الشرطة، ودلوقتي شغال خمورجي زي ما انتم شايفين. وفي الليل داميان بيزور شيمون فبيحكي له على المشاكل اللي في المدرسة، ولكن كامل كان بيلمع أوكر. وبعد كده داميان بيرفض يساعده وبيقول له كان القرد نفع نفسه، وبيمشي للمحل علشان يشتري الويسكي. فبيخبط فيه واحد وبياخد المحفظة، فداميان بيقول له رجعها مكانها فما بيسمعش الكلام. يبقى كده عداه العيب يا جماعة. فبيظبطهم وبيدخل راس واحد فيهم التلاجة علشان يبرد أعصابه وبياخد الإزازة ويمشي. وفي الوقت ده بيكون شيمون براقب مخزن عرف إن فيه بيتم تصنيع المخدرات ولكن بيمسكوه. وفي اليوم الثاني بيقوم داميان على الأخبار بتقول إن شيمون هو اللي كان بيصنع المخدرات وانتحر من حزنه على التلميذ اللي كان عنده. فداميان بروح لبيته علشان يواسي مراته لأنها منهارة. عرق الحنان نقح يا ابن الكلب. فالظبط بلقح على كامل وبقول له يلا يلا ابوك تاجر مخدرات. فكامل يسكت لا والله. فبيمسك الضابط ولكن الضابط بيجوي تحتيه وبيرزع واحد طلاق انه لا يبيت في الحجز الليله. فداميان بقول له طب علشان خاطري. فبيسيبه وبروح داميان البيت وبقرر انه يبرأ صاحبه من التهم مع انه مات. فبيضرب له شهادتين انه مدرس وبروح يقدم في المدرسه. فالسكرتيرة بتقول له انفد بجلدك دي مدرسة شغل. فبيقبلوه بدون انترفيو، والمدير بيطمنوا ان هم جابوا شركة امن للحماية. وبتجي نائبة المدير اجاتا علشان توريه المدرسة وتعرفوا النظام. وفي اليوم الثاني بيجي داميان للمدرسة بيلاقي جرو اخذ ورد من على النصب التذكاري بتاع الطالب المتوفي. فداميان بيقول له رجعها مكانها. فجرو بينادي على ماموس صاحبه في العصابة علشان يضربه، وبيجوا الامن وبياخدوه للمدير. وبتجي اجاتا وبتقول للامن ده مدرس جديد وبتقدموا للمدرسين. وهم في الطرقه بيقابلوا استاذ الكيمياء قبل ما يمشي للفصل، وبنلاقي كامل غايب علشان حزين على ابوه. وبكون الفصل هايج ولكن داميان بياخد التليفون من الطالب وبيقعدهم، لكن بيكون فروق بيرزع على زميله وبيحط رجليه على الترابيزه. فداميان بنزلها له فبيحطها تاني. فبيجيب له الامن عشان يطلع برا، وهو طالع بيهدد اجاتا انه هيقابلها تاني. وفي نهاية اليوم أجاتا بتكون في الجراج، فبيقف روج وأصحابه اللي سرقوا مفاتيح عربيتها. وقدام المدرسة بيكون داميان بيشوف كاوتشات العربية متقطعة، فمدرس بيعرض عليه إنه يوصله. ولما بيوصلوا للجراج بيشوف فروج ماسك أجاتا، فداميان بيمشي علشان يساعدها وبيضرب البلطجية. أما فروج بيرمي المطوى لصاحبه فبيضرب داميان في إيده فبياخدها منه ويضربه. فبيهرب فروج. فأجاتها بتاخد داميان علشان تربط له ايده فبتسأله عن ماضيه، فبيتوه الكلام وبيعلمها ازاي تدافع عن نفسها لما يمسكها مجرم تاني. وفي الوقت ده بياخدوا البلطجية فروق لجاره، وبيكونوا هم اللي بيبيعوا المخدرات في المدرسة. وبيجي راجل لابس خوذة لما بيقلعها بيكون شيميليس اللي هو من شركة الأمن. أحيه ده المدير جه يكحلها عماها، ده جابوا لحدهم. فبقول لماموس لو كنت عايز تدخل في العصابة اثبت ولائك الأول. قال له ازاي؟ قال له انك تكسر رجله.
وفي اليوم التاني داميان بيلاقي عربيته متحملة وبيعرف إنه المدير اللي قال للراجل كده، وفي مكتب المدرسين بيتفرجوا على تسجيل الكاميرات، والمدير بيقول له إنه هيصلح له عربيته على حسابه لأنه أنقذ أجاتا. وبنلاقي شيميليسكي بيقول له أنت مين؟ فداميان بيقول له أنا مدرس، وبيروح للفصل فبيلاقي إن الطلاب معاهم التسجيل وبيطلبوا منه إنه يعلمهم كيف يدافعوا عن نفسهم، ولأن الفكرة مسلية فبياخدهم لصالة الألعاب الرياضية. بقول للطالب ده لو غلبتني هلغي امتحان آخر السنة. فالطلبة بيفرحوا وبيشجعوا صاحبهم، ولكن ما بيعرفش يضربوا ضربة واحدة حتى، ولكن بيستمتعوا. وأثناء المواجهة لاحظ داميان إن كامل جه يتفرج، ولكن بيمشي لما بيشوف مين هو المدرس. فداميان بيمشي وراه لحد غرفة الملابس علشان يشرح له إنه هنا علشان يلاقي أدلة إثبات براءة أبوه، ولكن كامل بيزقه وبيقول له أنت ما ساعدتوش لما كان محتاجك. فداميان بيقول له ممكن يكون الوقت فات لإنقاذه، ولكن عايز ينقذ الطلبة، وبقول لكامل انه ما يعرفش حد انه مش مدرس. فبيوافق. وفي نهاية اليوم بتكون عربيته قدام المدرسة متصلحة، وأجاتها بتطلب منه ان هم يمشوا يقضوا وقت مع بعض في مقهى ليلي، وبيكونوا مبسوطين. لكن الأمور بتتوتر لما داميان بيلاحظ ان في شاب بيرخم على بنتين، فبروح داميان للدفاع عنهم وبقول للراجل يمشي من هنا، فما بيوافقش. فبتبدأ عركة على الضيق لأن الشباب بيكونوا سكرانين، فداميان كأنه بيلعب معاهم بدل ما بيضربهم. وبتكون أجاتا مبسوطة. ولما بيكون في طريقه للمنزل بيشوف ماموس بيبيع المخدرات، فبيمسكوا بيحذروا إن هم هيسيبوه لو وقع في إيد الشرطة. بيحاول يعرف منه معلومات عن العصابة، لكن بيقول له إنه ما يقدرش يقول أي كلمة قبل ما يهرب. وتاني يوم في المدرسة إيميليا شافت صاحبتها بتشتري مخدرات، فبتحاول تحذرها منهم لأنها كانت مدمنة قبل كده. فبيقطعها جاره وبيخلي أصحابه يمسكوها، فبيجي كامل علشان ينقذها، ولكنهم بيمسكوه بيمسحوا بكرامته اللاند يعني الأرض. وبقول لهم أي حد هيتجرأ ده هيكون مصيره. ونروح الفصل بيكون داميان فيه وبيدخل كامل وبيكون وشه ملعوب فيه البخت. فداميان بيسأله فبقول له إنه وقع وما فيش حد قادر يقول له اللي حصل. فداميان بقول له وقعت مع عصابة، وبقول للتلاميذ ما فيش حد فيكم هيقول. فالطالب ده بيقول له الكلام سهل عليك لكن احنا اللي بنتضرب. فداميان بقول له انتوا اكتر منهم. فبقولوا له ولكن احنا اضعف. فداميان بقول له لانكم بتفتكروا ده. فواحد بيقول له ما تعلمنا. فبيوافق وبروحوا المكان مهجور، فبينظفوه في يومين وبعلمهم أفضل تحركاته، وبكون فرحان من سرعة تعلمهم. وفي المدرسة بيعلمهم التاريخ. بعد ما بخلص الحصة بلاقي جاتا مصدره للوش الخشب، وفي أوقات فراغه بيراقب العصابة وبيعرف مكان المخزن وبيتصل بالشرطة وبتلاقي المخدرات وبيتبسط للإنجاز اللي حققه. ولكنه ما يعرفش إن تشيميليسكي بيكون مراقبه. ولما العصابة بتكون متجمعة جارو بيتفق معاهم إنه يشوفوا حل مع الأستاذ لأنه مبوظ لهم شغلهم. وبعد انتهاء جلسة التدريب بيقعد يتدرب مع نفسه وبيلاقي مجموعة لابسين أقنعة داخلين وإيديهم مش فاضية، ولكن داميان ما بيهموش وبقوم فيهم لكنهم بيكونوا متدربين كويس، ولكن في الآخر بيقدر يهزمهم. وتاني يوم الصبح في المدرسة لاحظ داميان إن فريق الأمن بتاع شيميليسكي متخرشمين، وبيفهم إن هم اللي قولوا بالليل وبيسيبهم ويمشي. وبيجي جارو وبقول لهم في طرق أفضل من اللي بتتعاملوا بيها معاه. وبعد المدرسة بيمشي جارو والعصابة عند أبو إيميليا بحجة إن هم عايزين يصلحوا الساعة اللي أخدوها من شيمون قبل ما يقتلوه، لكن الراجل مش عايز مشاكل وبيطلب منهم يمشوا. فبتيجي إيميليا وبتطلب من أبوها إنه يسيبها تتكلم معاهم. فجرو بيمسك شعرها وبوريها ساعة الأستاذ اللي قتلوه وبقول لها لو مش عايز أبوك يحصله اعملي اللي هقولك عليه. وفي اليوم التاني داميان بيوصل المدرسة وبيلاقي إن إيميليا بتتهمه إنه اغتصبها وهي في التدريب، فالمدير بيطرده. فجأة والطلاب ما بقوش يثقوا فيه وفريق الأمن ماشي يوصله لحد برا. فبيجي كامل وبقول له ده احنا افتكرناك إنك عايز تساعدنا، ولكن داميان مش بيرد عليه لأنه عارف إنه مش هيصدقه. وبعد كده في الليل إيميليا كانت حاسة بالذنب فبتولع لها جبين عشان تنسى. فبيجيها داميان علشان يفهم ليه هي قالت كده، فبتقول له ان هم هددوها بوالدها. فداميان بيعذرها وبياخد منها المخدرات، فابوها بيدخل وبيطرده برا. فداميان بعد كده بيروح عند فروق في المستشفى علشان يعرف مكان تصنيع البضاعة، وبوري وشه في المراية وبقول له مش هم اللي شفطوك كده، قول لي على المكان وانا هاخد لك حقك منهم. وفي الاخر فروق بقول له ان هم مش بيجيبوا البضاعة من برا المدرسة ولكن بيصنعوها جوه المدرسة. ما صحيح استاذ الكيمياء هيروح فين؟ فبروح داميان عند اجاتا وعايز يقول لها على اللي عرفه لكنها ما بتسمعوش وبتقول له انها هتبلغ الشرطة لو ما مشيش. ولما بتدي له ظهرها علشان تروح ترن على الشرطة بياخد المفاتيح بتاعتها وبروح للمدرسة وبلاقي ان افراد الامن لسه هناك.
فبيدخل يستخبى جوه مخزن. ولما فرد الأمن بيمشي بيطلع يروح لمعمل الكيمياء علشان يلاقي أي دليل على إنها بتتصنع فيه. وفجأة بيسمع صوت حد جاي فبيستخبى وبيلاقي ستيفان جه اللي هو مدرس الكيمياء، وبيكون هو اللي بيصنع البضاعة. ولحسن حظه بيمشي علشان يساعد رجال الأمن في تحميل العربية. وداميان بصورهم كام صورة وبروح يركب عربيته علشان يمشي ورا العربية المحملة بالمخدرات. ولكن لما بيوصل المكان بيكونوا خدوا البضاعة من العربية وبيجوا رجالة الأمن فبيضربهم وبياخد من واحد صاعق كهربي وبيشغلوا فيه. وبعد كده اتصل بقاتا لكنها مش بترد، وبيسيب لها تسجيل صوتي وبيشرح لها كل حاجة. وفي اليوم الثاني داميان بوري المدير الصور اللي صورها ولكنها ما بتكونش واضحة. فالمدير بينادي على رجال الأمن والأستاذ وبيسألهم إن هم كانوا في المدرسة. فالأستاذ بيقول له إنه كان بينظف المعمل والأمن كانوا بيساعدوه. فشيميلسكي بيقول له ده سيمون هو اللي كان بيتاجر في المخدرات. فداميان بيروح عشان يضربه لكن الأمن بيمسكوه والمدير بيطرده برا. ولكن أجاتا بتبقى شاكة فبتمشي لإيميليا وبتقول له هو عمل معك حاجة، فبتقول لها الحقيقة. وداميان بيكون قدر إنه يوصل للكاميرات الأمنية بالمدرسة واكتشفوا إن هم حذفوا جميع اللقطات اللي بتكون المخدرات ظاهرة فيها. فداميان بحس إنه مش هيقدر يسيطر على القضية وبيبدأ في الشرب وما بيتوقفش إلا لما أجاتا بتجيله علشان تعتذر لأنها ما صدقتهوش. وبدأ يحكي لها قصته بالكامل وبتقول له إنها تساعده. وبعد كده بيروح عند ستيفن علشان يعرف أي معلومة لكنه ما بيقولوش أي اسم من أسماء العصابة، ولكن بيعترف إنه هو اللي بيصنع المخدرات ومش هيقدر يقول عنهم لأنهم هددوه إنهم ما يقتلوا مراته. وفجأة بيظهر شيميلسكي على مكانته وبيضرب ستيفن طلقة بيروح فيها وبيضرب عليهم نار لكنهم ما بيستخبوا. وببص لداميان بصة فيها غل قبل ما يمشي. وتاني يوم في المدرسة المدير بيطلب من أجاتا إنها تنظف مكتب ستيفن، وبتكون إيميليا جات للمدير علشان تقول له على الحقيقة. نروح عند أجاتا بتكون لي الدفتر ملاحظات مخفي فيه ملاحظات عن البضاعة فبتاخده وبتدسه. وبنلاقي إن كامل والطلاب مشيوا للاعتذار لداميان لأن إيميليا قالت لهم الحقيقة. فبيجي تليفون لداميان من أجاتا وبتقول له إن إيميليا تعرضت للهجوم وهي دلوقتي في غيبوبة. ولما بيوصل المستشفى أجاتا بتوري لداميان دفتر الملاحظات واللي بيلاقي فيه خريطة المستودع ومكان البضاعة. فداميان بيمشي للمستودع ومش داري إن شيميلسكي لسه مراقبه. ولما بيوصل داميان بيلاقي حارس قدامه فبيخلص عليه بسهولة وبيلف بيلاقي أجاتا جت علشان تساعده. وعرفت المكان من الخريطة الموجودة في دفتر الملاحظات وبيلاقوا البضاعة بسهولة، لكنهم بيلاقوا نفسهم متحوطين بتشيميلسكي وجاره والعصابة. والمفاجأة إنه المدير هو القائد بتاعهم. كلهم إن الطلبة فشل أصلا. وبيستفز داميان ويوري له ساعة سيمون لكن بقاطعهم ماموس اللي عرف إنه في الطريق الغلط وقبل فصل بالكامل. وبدأت العركة وداميان بيبقى مبسوط لما بيلاقي إن تعليمه نفع، ولكن الشباب بيمسكوا جاره. أما تشيميلسكي فبيهرب لكن داميان مشي وراه. فبيلاقي شيميلسكي قطع سلك كهرباء وعايز يضرب داميان بيه لكن بيجي كامل فبيتشتت انتباه شيميلسكي. فداميان بيزقه على الأسلاك وبيموت من الكهرباء. وبعد كده بدأ يدور على أجاتا وكان المدير ماسكها ومعاه مسدس، ولكن داميان بيشاور لها فبتخبطه وبتجري. وداميان بيجري يضربه فبيقع على الأرض ويفتكره أغمى عليه. ولكن لما بيدوله ظهره المدير بيطلع سلاح من الشراب بتاعه بيضرب داميان طلقة في كتفه. لكن قبل ما يضرب الطلقة التانية كامل بينزل حاوية لعب فوقيه. وبعد كده داميان بياخد الساعة منه وبيديها لكامل لأنها ذكرى من أبوه. وبتجي الشرطة والإسعاف وبتعالج الشباب. وهنا بيكون الفيلم خلص. سلام.